أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة 512 ولا زلنا في المقدمة عن الصلاة. دي الحلقة الثانية، مقدمة عن الصلاة. وهم بقى بيقولوا إيه؟ إن النبي قال صلوا كما رأيتموني أصلي. يا سلام، يا حلاوة. طيب إذا كان النبي قال صلوا كما رأيتموني أصلي، يبقى احنا يا اخوانا احنا ما شفناه بيصلي ازاي، بس هنصلي ازاي بقى؟ ما هو احنا ما حناش من الصحابه اللي شافوه صلوا زي ما هو. احنا صلوا كما رايتموني، احنا لم نرى. دي اول حاجه. الحاجه الثانيه ان الصحابه اللي على حسب الحديث ده، يعني طبعا ده حديث باطل، لكن على حسب الحديث ده ان الصحابه اللي هم شافوا النبي بيصلي ما كتبوش كان بيصلي ازاي، لأن بعد كده بعد لما مات النبي دخلوا في حرب الردة، وهم دخلوا في الفتوحات الكافرة الظالمة، وبعدين في الفتنة الكبرى، وبعدين كذا وبعدين كذا. ما كانش عندهم وقت، لا الصحابة ولا التابعين ولا تابع التابعين ولا كذا ولا كذا ولا كذا. ما ابتداش الكتابة عن الصلاة إلا في العصر العباسي، وابتدوا يكتبوا عن الصلاة هجصا زي ما عمل موطأ مالك. واحنا لينا كتاب عن هجص مالك في كتاب الموطأ. وطبعا مالك ما لم يكتب الموطأ بيده، وإنما أملاه، وعشان خاطر كده في أكثر من 21 نسخة كتبها فلان وفلان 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 وفلان، وكلها نسخ مختلفة ومتناقضة، وبقول لك ده مالك كان قلبي. طيب، لكن هل معنى كده لما الشيخ مالك كتب الموطأ، ولما جه الأخ الشافعي كتب الأم، ولما جه الأستاذ البخاري ذكر عن الصلاة، هل كان الناس اللي قبل كده مش كانوا عارفين الصلاة ومش كانوا بيصلوا؟ وجه بقى مالك وأحمد والشافعي والبخاري ومسلم ابتدوا يشرعوا للناس حاجة جديدة؟ طبعا لا، بل أكتر من كده. تفصيلات الصلاة اللي هي فيها الصبح كذا والظهر كذا والعصر كذا وكيفيتها ومواقيتها والكلام ده كله لم ترد على الإطلاق في كتب الفقه الأولى وفي كتب الأحاديث، بل الذي ورد هو تشويه للصلاة. وده برضو أشرنا إليه في كتاب القرآن وكفى، يعني خاصة البخاري بقى أن نعمل لك الصبح 4 ركعات وأن نعمل لك الظهر 2 ركعتين، وعمال بخربط في موضوع الصلاة. يعني إذا بقى أنت يا أستاذ أنت لم تتعلم الصلاة من البخاري، أنت ما بتقراش البخاري ولا فتحته، ولا قريت موطأ مالك ولا فتحته، ولو فتحته وقريته بفهم هتكفر بكل الحاجات دي. أنت تعلمت الصلاة من أبوك ومن جدك، وأبوك تعلم من جده. ليه؟ لأن أول ما بدأ الخلفاء الفاسقين يحكموا البلاد اللي فتحوها، عملوا الوالي اسمه والي الصلاة، اللي هو يعلم الناس الصلاة. يعني طبعا الصلاة احنا تعرضنا للموضوع ده في اللي احنا بنكتبه دلوقتي، لكن اهم شيء ان الصلاة متوارثة. اذا كان في لعب في الصلاة في التواتر ده، الحكم عليه القرآن الكريم. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة اهل القرآن وفي موقع اهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.